السلام عليكم اخوت، كنتمنى تكونوا بخير. هاد السيمانه خسرت لينا التلفازه ديال الدار وما بقاتش خدامه. الوالده كتبغي تفرج فيها، ولكن ما كتبقى مسكينه بوحدها في الدار وكتونس هاد التلفازه، ولكن خسرت لها داكشي علاش قالت لي دي عند المعلم. ولكن ان شاء الله غادي نصيبها غير بوحدي ان شاء الله، وغادي نشارك معكم هاد التجربه وان شاء الله غادي تصوب. هانتوما كيف ما كتشوفوا هذه التلفازه ال جي، ملي كنبغي نشعلها بحال هكا الصوره كتبان وكتمشي وكتبقى مضبه، يعني بحال قلتي الضوء ديالها ناقص، يعني مشكل عندها في لافيشور، وبالضبط فيها مشكل في لي ليد ديالها. نحلوها مجموعين ان شاء الله نشوفوا هاد القضيه. دابا غادي نحاول نحطها في الارض، فهمتي، باش نحل على خاطر، حيت هي كبيره شويه، يعني ما عنديش شي طبله كبيره. دابا غادي نحاول نحيد لها رجلين. باش ما يعنكشنيش هذا نحاول نحيدو. باش هذا نقدر نحطو في الجنب ما يعنكشني ما والو. شتي هذا هو الكابتور ديال الفراغوش ديال التيليكوموند. نحاول نحيد هاد الفيسات هنايا هاد الصغيورين، الفيسات باش نقدر نحيد هاد الكادر هنا كيكونوا شادينو هاد الفيسات. نحيد هاد الفيسات باش ندوز الليلات نشوف العطا ديالهم. كتحلها بهاد الطريقة بدات كتحل. صافي هو الكاش بدا كيتحيد عليا. اخيرا طبعا نحلوه. هذا هو الكونيكتور اللي يعطي السينيال لاكارت ديال لافيشاج. كاين هاد الكاش غادي يعنكشني باش نقدر نحيد لاكارت مع لاكارت لاصقه في لافيشور. هذا باش نحيدها خصني هذه هي الاولى، نحيد هاد الكاش. ندير اليد ديال تحت باش مطيحش لافيشور مع كان الكاش ديالها حيدتو. يلا فيش كنحاول نبدا بشويه باش ما نستقبلها رساليه ولا شي حاجه. بسم الله. صافي كتحيد بالطريقه هي طافيش نحطها تجي جيد. بقى لي خصني نحيد الكادر باش نقدر ندوز ليه. نحيد بهاد الكادر.
غنحاول ما نقلبوش هذا صافي. من بعد غادي نحلو نلقاو هادو بحال الاوراق همايا، هادو هما اللي كيشتتو لينا الضو ديال لي ليد. نحاولوا نهزهم بحال هكا كاملين مجموعين، نعقلوا على البسونس ديالهم ما نقلبوهمش. ديجا كنلاحظ ان هادو طايحين. دابا غادي نحاولوا نشعلوا هاد لي ليد باش نشوفوا ليطا ديالهم. هانتوما كيف ما كتشوفوا ما شاعلينش كاملين والضو ديالهم كيتراقص. بالنسبه لهاد لي ليد كيكونوا كاملين الصف كامل كيكون اون سيري، يعني لو وقع شي مشكل فشي وحده الاخرى ما كيشعلوش مزيان، كتلقاهم شاعلين بشويه اولا كيطفى الصف كله بحال ما هكا. داكشي علاش الضو فيها ناقص. دابا نحاولوا نحلوا هاد اللعيبات باش نحيد هاد الكاش. دابا يعني خصنا نبدلو هاد لي ليد. هاد لي ليد نحاول نحيد هاد الصمطات باش نجيب بحالهم. بالنسبه لهاد الفرانات كيكون فيها الفرانات بحال هكا هما اللي شادين هاد الكاش. هاد الكاش خصني نحيدو باش نقدر ندوز للصمطه. يعني وهادو الفرانات كيتحلوا من اللور، كيكون عند اللور كيكون عند كيكون الفران بحال هكا. دابا هادو كندفعهم من هاد البلاصه اليسار صافي كيخرجوا لي هادو. وهاد الاخرين كنحاول ندور هاد اللعيبه بحال هكا ويخرج بحال هكا. شتي هي دورتها ملي كدورها كتحل بحال هكا. الاخرين جاوني تحت هاد لاكارت هي خصني نحيدها حتى هي. كنحيدو هاد الفرانات. نظن ان شي دابا تعيد.
صافي دابا كلشي تحيد. بالنسبه لاليمونطاسيون ديال هاد الصمطات كتحيد بهاد الطريقه. بالنسبه للصمطات غادي نبدلهم بوحدين جداد، خديتهم ب135 درهم، موجودين هنا في كازا. دابا غادي نشعلو باش نوريكم الفرق. هانتوما كيف ما كتلاحظوا دابا كاين فرق كبير، ولا الضو مجهد ولاو كلهم شاعلين.
بسم الله. اخيرا خدمت. الحمد لله بعدا راه خدمت. دابا كيف ما كتشوفوا راه التلفازه ديالنا راه لا فيشو ديالها تقادت. اذا هذه هي الطريقه كيفاش كيتبدلوا الولاد اذا كان فيهم مشكل. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. شكرا بزاف على المتابعه.